السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو الشابتر جوج ديال الالكتروستاتيك واللي هي لو بوتونسييل الكتروستاتيك. اذا باش ما نطولوش، اول حاجه غادي نبداو بها نتعرفوا عليها هي لا سيركولاسيون دو شون الكتروستاتيك، وبديت بلا سيركولاسيون دو شون دو شارج بونكتويل. الوغ باش نفهموا لا سيركولاسيون، خديت واحد لو روبير او اكس واي زد وخديت واحد لا شارج Q. نقدر ناخذ على بوزيتيف مثلا، اون شارج بوزيتيف كاينه في لو بوين او، دونك لا شارج ديالي كاينه هنا، وهذا ليسباس ديالي. وخديت واحد لا كورب رسمته من لو بوين ا لو بوين بي. خديت واحد لو بوين ام ديال هاد لا كورب هادي. بطبيعه الحال هاد لا شارج كيو كتكريي واحد لو شون الكتروستاتيك في لو بوين ام. بطبيعه الحال لو شون رسمته هو هاد لو فيكتور اللي ماشيه الفوق اللي هي او ام. بطبيعه الحال كيشوف الفوق لحقاش لا شارج بوزيتيف كون كانت نيجاتيف غادي يشوف لتحت. مزيان. ثم خديت واحد لو بوين ام بريم قريبه، يعني او فوازيناج دو ام، تري بروش دو ام. غير انا بحال اللي رسمته هنايا لو بوين ام بريم بحال اللي درت زوم، بحال اللي كبرت وصافي. دونك هادي البوين ام وهادي البوين ام بريم، مي احنا في الحقيقه كي دايرين لو بوين ام و ام بريم متقاربين بزاف. الوغ هاد الفيكتور ام ام بريم، الفيكتور ام ام بريم سميتها دي ال. كاملين كنعرفوها الفيكتور دي ال هي الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. مزيان. الوغ باش نديرو هادشي، دونك دابا غنتعرف على لا سيركولاسيون. الوغ شوفوا معايا مزيان، لا سيركولاسيون ديال لو شون الكتروستاتيك غنبدا بلا سيركولاسيون اليمونتير. هي circulation élémentaire. شنو هي لا circulation élémentaire؟ يعني هي لا circulation ديال لو شون من البوان ام للبوان ام بريم. شوف معايا مزيان، البوان ام و ام بريم متقاربين، الوغ كتسمى هاد لا circulation كتسمى لا circulation élémentaire. مني غنحسب من ا ل بي ما غاديش نقول لا circulation élémentaire، نقول لا circulation ديال لو شون من ا ل بي، يعني على هاد لا كورب هادي. دونك لا سيركيلاسيون اليمونتير، لا سيركيلاسيون رمز لها بالسي نسميها دي رون سي. صافي سيركيلاسيون اليمونتير. الوغ شنو كتساوي؟ هو لو شون الكتروستاتيك في لو بوين ام سكالير الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. هذا هو يعني لا سيركيلاسيون اليمونتير. شفتوها؟ سي او في لو بوين ام سكالير دي ال هي الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. الوغ هادي كتسمى لا سيركولاسيون اليمونتير. ممكن نحسبوها، كنعرفو لو شون الكتروستاتيك في لو بوين ام سي كيو سور 4 بي ابسيلون 0 ار كاري. ار كاري هي هاد المسافة من او حتى لام غنسميها ار. وغادي ندير هنا او ار. غادي نخدم لي كوردوني سفيريك. كنعرفو كاملين لي كوردوني سفيريك اللي كنا هضرنا عليهم، قلنا هما ار تيتا في. هادو لي كوردوني سفيريك. و لا باز، يعني لا باز ديال لي كوردوني سفيريك، لا باز ديالي هي او ار او تيتا او في. الا تفكرتو او ار هي اللي ماشيه من او لام. بحال دابا الا بغيت نرسم او ار في النقطه ام، او ار هي هادي بحال هادي، هذه هي او ار. صافي. او ار هي كتكون دائما ماشيه في لو ميم سونس ديال الفيكتور او ام. دونك هذه او ار. يمكن ترجعوا لذاك الفيديو ديال لي كوردوني كارتيزيان و سيلندريك و سفيريك. الوغ كيو سور 4 بي ابسيلون 0 او كاري سكالير دي ال. بما انني خدمت هنا بلي كوردوني سفيريك، الوغ حتى دي ال يمكن ندير التعبير ديالها بلي كوردوني سفيريك. الوغ رحنا درنا الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير في لي كوردوني كارتيزيان و سيلندريك و سفيريك. رجعوا لذاك الفيديو هذاك وغادي نكتب غير النتيجه اللي كنا تحصلنا اللي كنا درناها. الوغ دي ال في الفيكتور في لي كوردوني سفيريك. الوغ شنو كنا كتبنا؟ كتبنا دي ار او ار بلس ار دي تيتا او تيتا بلس ار سينوس تيتا دي في او في. هادشي اللي كنا كتبنا. الوغ جو ندير دابا دونك ايغال بحال اللي غادي ننشر وصافي كيو سور 4 بي
إبسيلون زيرو ار كاري، نخليها بوحدة وغادي نضرب هادي ندير واحد القوس او ار سكالير، نكتب دي ار هي الأولى وندير او ار سكالير او ار بلوس نكتب ار دي تيتا هي الأولى او ار سكالير او تيتا بلوس نكمل هنا لتحت نكتب ار سينوس تيتا تي في وغادي نكتب او ار سكالير او في. حنا شنو كنعرفو على او ار او تيتا؟ متعامدين، لي فيكتور هادوك بثلاثه بهم متعامدين. الوغ او ار او تيتا متعامدين، الوغ شحال البرودوي سكالير ديالهم زيرو. كاملين كنعرفو البرودوي سكالير جداء السلمي شنو هو المنظم او ار في المنظم ديال او تيتا في الكوسينيس ديال الزاويه بيناتهم، بما اننا متعامدين يعني الزاويه بيناتهم بي سور 2 و كوست بي سور 2 هو زيرو. الوغ حتى او ار او في متعامدين، دونك برودوي سكالير زيرو. الوغ شنو بقات لنا النتيجه التاليه؟ كيو sur 4 pi epsilon 0 r carré بقات هاد دي ار، انا نكتبها هنايا دي ار او ار سكالير او ار. شنو هي او ار سكالير؟ هو لا نورم ديال او ار اللي هو واحد مضروبه في لا نورم ديال او ار اللي هو واحد، لحقاش هادي متجهه واحد ديال المتجه الواحد ديال المنظم ديالها واحد، دونك لا نورم ديال او ار فوا لا نورم ديال او ار يعني واحد في واحد مضروبه في الكوست بيناتهم، بما ان او ار هي نفسها شحال الزاويه اللي بيناتهم؟ هي زيرو يعني نفس المتجهه، والكوست ديال زيرو هو واحد يعني غتجي واحد في واحد في واحد، دونك النتيجه التاليه هي واحد. الوغ حنا توصلنا، هذا هو شو سميتو ليكسبرسيون ديال لا سيركولاسيون اليمونتير من هاد لو بوين ام لهاد لو بوين ام بريم. ودابا نعاود نسجل هادي هي لا سيركولاسيون اليمونتير ديرون سي CQ dr sur 4pi epsilon 0 r carré. دابا غنحسبو لا سيركيلاسيون من A حتى ل B. الوغ شكون هي لا سيركيلاسيون من A ل B؟ بما ان هذه السيركيلاسيون اليمونتير ديما كنديرو لانتيغرال دو A à B ديالاش؟ ديال لا سيركيلاسيون اليمونتير. لانتيغرال بحال هي كدير لا سوم ديال لي سيركيلاسيون اليمونتير. Alors, il y a la circulation à B. Donc, égale l'intégrale de A à B. Je connais la circulation élémentaire. Donc, il y a Q dr sur 4pi epsilon 0 r carré. طبيعة الحال les constantes هما اللي غادي يخرجوا. Donc, Q sur 4pi epsilon 0 يبقى l'intégrale من A ل B ديال 1 على r carré دي dr. كاملين كنعرفوا البريميتيف ديال 1 على r carré يعني 1 على x carré. بريميتيف 1 على x كاري هي ناقص 1 على x، دونك بريميتيف ديال 1 على r كاري هي ناقص 1 على r. دونك سور 4 بي إبسيلون 0 غندير لي كروشي ناقص 1 على r entre A et B. دونك غتجيني q سور 4 بي إبسيلون 0 نفتح قاس، دونك ناقص 1 على r B وغادي ندير ناقص بطبيعة الحال ناقص غترجع زائد 1 على r A. دونك نبدل غير الترتيب. Donc finalement la circulation de A à B égale Q sur 4 pi epsilon 0 عامل 1 على RA ناقص 1 على RB. وهذه هي la circulation le long de la courbe. La circulation le long de la courbe يعني من A حتى B. Donc انا حسبنا la circulation ديال le champ électrostatique de A à B. دابا تخيلوا معايا مزيان هذا ليكسبرسيون نعاود نرسم داك لاكوب. كنا هذا هو لاكوب ديالي، كنا خدينا لاكوب بحال هكا، المهم ما كيهمناش هنا A وهنا B. دونك قلنا لا سيركيلاسيون من A ل B هي Q sur 4 pi إبسيلون 0 وهنا 1 على R A ناقص 1 على R B. بطبيعة الحال راني خديت اون شارج ها هي Q، يعني ما خديتش واحد ديستريبيسيون فوليميك، خديت اون شارج بونكتويل وهذا كتسمى لا سيركيلاسيون ديال هاد لو شون ديال لا شارج بونكتويل. الوغ لا سيركيلاسيون ا بي تخيلوا هذا نسميه لو شومان 1. الا بدلت لو شومان يعني باش نمشي من ا بي بدلت لاكوب، مثلا مشيت هكا وعاد وصلت له، هذا لو شومان 2. الوغ الا لاحظتوا معايا مزيان حسبنا لا سيركيلاسيون في لو شومان 1 خرج هكا، راه الا حسبنا لا سيركيلاسيون في لو شومان 2 راه نفس النتيجه غنلقاوها، غادي نلقاو كيو sur 4 بي إبسيلون عامل 1 على R A ناقص 1 على R B. يعني واخا نشونجي لو شومان، هاني نشونجي
غادي نلقى نفس لا سيركولاسيون من ا ل بي. بطبيعه الحال شنو اللي ما خصنيش نشونجي؟ ما خصنيش نشونجي غير لي بوين. بطبيعه الحال شونجيت لو بوين خديت واحد النقطه هنا، من هنا حتى لهنا راه غيتبدل لا سيركولاسيون صافي، من هنا حتى لهنا تبدل لا سيركولاسيون. ولكن الا خديت نفس النقط يعني ا و بي وبدلت لو شومان ما كتبدلش لا سيركولاسيون. الوغ كنقول لا سيركولاسيون اي كونسيرفاتيف، هذا هو. الوغ لا سيركولاسيون هي la circulation du champ électrostatique qui dira électrostatique est conservative. Je ne veux dire conservative. Ça veut dire conservative, c'est-à-dire, je ne veux dire conservative, c'est-à-dire la circulation ne dépend pas du chemin. ما عندهاش علاقة بلو chemin. باش كتعلق؟ كتعلق justement بلو point de départ ou le point d'arrivée. إلا بدلنا لي point de départ ou d'arrivée, alors la circulation كتشونجا. إلا ما شونجيناش le point de départ ou le point d'arrivée, ما كتشونجاش la circulation, خا changer le chemin. Alors c'est-à-dire la circulation ne dépend pas du chemin suivi. Ça fait du chemin suivi, mais uniquement du point de départ. كتعلق فقط بالpoint départ يعني l'état initial كتسمى et point d'arrivée يعني l'état final. Donc هذه هي لا سيركولاسيون. الوغ دابا تخيلوا معايا مزيان الا خديت مثلا واحد لاكوب ولكن فيرمي، الا خديت مثلا لو بوين ا و لو بوين بي بحال يعني بحال اللي غادي ندير واحد لاكوب فيرمي وغادي نرجع لهنا والنقطه ا و بي بحال يعني هذا كيتسمى اون كورب فيرمي ولا كيتسمى كونتور. فوالا ان كونتور. هي شنو هي كونتور؟ سا فو دير هي واحد لا كورب فيرمي. الوغ دابا انا شنو كنحسب لا سيركولاسيون دو ا بي. بطبيعه الحال لا سيركولاسيون من ا بي شنو كتسمى؟ لانتيغرال من ا ل بي ديال اش؟ ديال لا سيركولاسيون اليمونتير. وديجا لقيناها شحال؟ لقيناها كيو سور 4 بي إبسيلون زيرو عامل واحد على اغ ا ناقص واحد على اغ بي. بطبيعة الحال ديما راني إلا لاحظتو معايا مزيان راني كنهضر في هادشي كله كنهضر على لا سيركولاسيون ديال لو شون دون شارج بونكتويل. يعني شكون اللي كيكري هاد لو شون؟ واحد لا شارج بونكتويل ماشي ديستريبيسيون فوليميك ولا سيرفاسيك صافي. الوغ إلا خدينا المعلم عقلتو على المعلم ديالي متى هنايا هنا أ. فين هي اغ ا؟ هي هادي. المسافة من او ل ا سميتها اغ ا والمسافة من او ل بي هي اغ بي. اصلا اغ ا و اغ بي كي دايرين متساويين حقا جايين في نفس النقطة. دونك إلا كانوا متساويين دونك هادشي شحال كيساوي زيرو. دونك لا سيركولاسيون كتساوي زيرو. إذا غنخرجو بقاعدة إلا كان عندي ان كونتور سا فو دير إلا خديت واحد لا كوب فيرمي دونك لا سيركولاسيون ديال لو شون إلكتروستاتيك من ا ل بي توجور إيكال زيرو. دونك حنا بصفة عامة شنو كنديرو؟ كنكتبو بحال هكا صافي. كنكتب بحال هكا وكنكتب او سكالير دي ال. شكون هي او سكالير دي ال؟ هي لا سيركولاسيون اليمونتير. الا رجعتو للتعريف ديال لا سيركولاسيون اليمونتير في الورقه الاولى هي هادي. لا سيركولاسيون اليمونتير هو لو شون الكتروستاتيك او سكالير دي ال فيكتور ديبلاسمون اليمونتير. و سي هي لانتيغرال ديال لا سيركولاسيون اليمونتير هي لانتيغرال ديال او سكالير دي ال. دونك هادي قاعده. دونك لا سيركولاسيون اللي كتساوي لانتيغرال ديال او سكالير دي ال وزيدت هاد الدويره. شنو المعنى ديال هاد الدويره؟ هاد الدويره اللي درتها المعنى ديالي عندي اون كورب فيرمي عندي ان كونتور. هذا هو ملي نشوفوا هاد الدويره هنايا يعني عندي اون كورب فيرمي. قلنا لا سيركولاسيون في واحد لا كورب فيرمي توجور ايكال زيرو. غير تكون عندنا كورب فيرمي لا سيركولاسيون ايكال زيرو. دونك هذه هي النتيجه. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي مزيان ومن بعد غادي ننتقلوا ان شاء الله نتعرفوا على البوتونسيال الكترو